الله الرحمن الرحيم. مساء الخير والبركة يا رب. راح اسوي فلافل راح اسوي على طريقة الموصل. حمص نقعته من البارحة، سمسم، طبعا السمسم حيطيب بيه، شوية كمون، بصل، قطعتين كرافس وثوم قال 2، وشوية راح اخلي بيه حيل حار كاري، وشوية ملح، مكوناتها حيل بسيطة. ان شاء الله راح اعجنها واشوفكم هنا. حطيت بيها ثوم 2 وشوية كرافس ونص بصل. عجنته زين بالماكينة. السمسم، طبعا الكمون لا تحطوا كثير لين تنطيها على مرارة، هم لا تنسوا. شوية كاري، راح اخلط زين وراح اخليها يظل تقريبا نص ساعة، لين بعد ساعة 6 عدنا المغرب 7 راح اعجن زين واخليه يرتاح ان شاء الله قبل ما اسويها. اشوفكم هو. هاي يعني جتني هدية من الفلافل، راح استعملها اذا ماكو هاي معلقة، هذه المعلقة هذا الشكل، اي شيء الموجود. 15 دقيقة. بسم الله. إذا تخلقوه خلقوه على راحتكم كل 4 دقايق، ريحتها حيل طيبة. إن شاء الله تجربوها وتطلع حيل طيبة. لخص إيش قد ما نتبعد من الموسم نشتاق لها أكثر بالأكلات وكل شي مالتها. إن شاء الله تسووها وإن شاء الله يعجبكم، وإذا جربتوه بألف عافية. وأنا أشكركم حيل حيل على اللايكات، يا رب يخليكم.